اكو واحد سميته الاخ طلال، كان قاعد مثل الاسد، راسه مرفوع، ها، ورغم حكي المسؤولين فمبين ذاك هو ابو الحق، والمسؤولين تخربطوا نوب ما بتينا بقضيتك وبراطمهم ترجف، ها، وعرقانين، واحد يعاون الاخر على طلال المواطن وما قدروا له، وكان مؤدب جدا، مؤدب اكثر من اخرين بالندوه. طرح قضيته، ما حكى ما علق، لكن من هيئته مبين هو، لانه الانتصار منين يكمن؟ يكمن في الداخل وليس في الخارج. اولا في الداخل، من واحد يحس ضميره مرتاح وعقله مستقيم، هو هذا الانتصار الحقيقي.